صلوا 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 على رسول الله، على النبي صلوا. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ النهارده ان شاء الله هنعمل ريفيو عن مكنسة بانسيونيك 2000 واط. ده اسم الموديل وهي 2000 واط. المكنسة تحفة جدا يا بنات، وعن تجربة ما شاء الله بقالها كتير جدا عند اختي، اكتر من 7 سنين. هنفتح الكرتونة كده ونشوف شكلها من جوه، نشوف بقى محتويات كده الكرتونة من جوه ايه. ده الدراع اللي هو بيتوصل بالمكنسة من تحت، وهوريكم طبعا طريقة تركيبها ازاي وازاي نستخدمها. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة الا بالله. دي يا بنات مش مكنستي، دي مكنسة اختي. هي شافتها عند اختنا التالتة يعني وجابتها، وعجبتها جدا، حلوة قوي وتصميمها جميل. ده كده شكل المكنسة من جوه، وده الكيس بتاعها، ده كيس الاتربة. بتطلعيه بالشكل ده، بتنضفيه، بتشيلي اللي هي الحتة اللي من تحت دي، وبتفضي الكيس بمنتهى السهولة. وده الفلتر، وبيتركب تاني بمنتهى السهولة، يعني مفيهاش اي صعوبة، سلسة جدا. والمكنسة بصراحة استعمالها بسيط يعني. ودي مستويات السرعة بتاعتها، تمام. وزي ما انتوا شايفين ديت بانسيونيك الياباني، دي اغلى بكتير من الماليزي، وقطع غيرها طبعا احسن بكتير. وهنا بقى يا بنات ده مفتاح للطرد، يعني توصلي خرطوم المكنسة اللي هو الخرطوم الاساسي. لو في حاجة صعبة مثلا تسحبيها او تدخل في الخرطوم او كده، او تدخل جوه جهاز المكنسة، تقدري بكل سهولة تطرديها، يعني كأنك بتنفضي كده حاجة من مكانها. هوريكم دلوقتي ازاي بنركبها. هنا في اول الخرطوم من فوق في زي زرارين كده امان، بتضغطي عليهم بالشكل ده، وبيدخلوا طبعا بكل سهولة في جهاز المكنسة، تمام. ودي اليد، دي قطعة كده لوحدها، هي الوصلة ما بين الخرطوم وما بين دراع المكنسة. بتوصليها برضو بتكتين كده الامان بالشكل ده، وبتوصلي بقى الدراع في اليد بتاعة المكنسة بالشكل ده. وطبعا الدراع فيه مستويات للطول، تقدري تقصريه وتطوليه حسب رغبتك يعني. حاجة بقى من تحت بنوصلها طبعا اللي هي المكنسة، اللي هو الجهاز اللي بنكنس بقى بيها بالشكل ده. وخلاص كده ركبنا المكنسة بتاعتنا بالكامل. طبعا في هنا حاجتين، بتكة تقدري تنزلي الفرش دي كده للسجاد، وبتكة تانية هتبقى مفيهاش فرش، دي للبلاط السيراميك او الباركيه او اي بلاط عندك يعني. مش عارفة واضحة ولا لا. وبكده يا بنات خلاص وصلنا المكنسة بتاعتنا بالكامل. وفي حاجة بقى كمان حلوة قوي، ان في مكان لتخزين الدراع، شايفين هو باين اهو واضح. بتخزنيها بالطريقة دي، بدل مثلا ما تتخبط او اي حاجة، او ما تعرفيش توقفي الدراع مظبوط. وخلاص كده المكنسة بتاعتنا ركبت في مكانها، وكل حاجة متوصلة تمام. وده مكان السلك، ما شاء الله سلكها طويل جدا، يعني اكتر من 6 متر كمان، ما شاء الله طويل جدا ومتين.
بتقدري تسحبيه بمنتهى السهولة. شايفين ما شاء الله يا بنات السلك قد ايه، تقدري تتحركي بيها بمنتهى السهولة يعني في البيت. وبتلمي بقى السلك بالزرار ده اللي هو جنب المستويات بتاعة السرعة، وده كمان زرار الباور، مش عارفة واضح ولا لأ. ودي المستويات زي ما قلت لكم. هحاول اوضح لكم شوية. ده اهو زرار الباور، وده بتاع السلك، وفي النص ديت مستويات السرعة. دي بقى المكنسة بتاعتي انا كنت حابة اعمل لكم عنها ريفيو، بس انا بصراحة رميت الكرتونة. دي سامسونج. طبعا بالنسبة للحجم بنسيونيك يعني باين الفرق شاسع يعني في الحجم، بس ما شاء الله قوتها يعني ما شاء الله زي بنسيونيك بالظبط، وفيها برضو نفس مكان التخزين زي ما في البنسيونيك. بس دي يا بنات تقنية جديدة، دي اللي هي المكنسة اللي بدون كيس. بتضغطي بايدك كده على الزرار ده، بتطلع معاكي بمنتهى السهولة زي ما انت شايفة. بيشيل كمية تراب يعني ما شاء الله، مش قادرة اقول لكم. هو حاجة كده شبيهة يعني بالكبة بتاعة الخلاط. وكمان يا بنات في حاجة حلوة جدا، الفلتر اللي في النص ده ما بيخليش التراب اللي بيدخل جواها يبقى تراب زي ما هو، لا، التراب بيتحول لوبرة. يعني لما باجي اشيل الوعاء وبنضفه ما بلاقيش التراب تراب ناعم زي ما انا بكنس، لا، بلاقيه اتحول لوبرة. دوت عشان الناس اللي عندهم حساسية ما يتحسسوش من التراب. حلوة جدا، وتقنية جديدة وجميلة وسهلة. بتقدري تشطفيها كده بشوية مية بترجع نظيفة احسن من الكيس طبعا. يعني انا بالنسبة لي حبيتها عن الكيس. كانت عندي مكنسة قديمة بالكيس كل شوية انضف فيها وكده. دي مواصفات المكنسة زي ما انتوا شايفين. ده اسم الموديل، وهي 1800 واط. طبعا في منها الواط الاعلى من كده تقدري تجيبيه. دي كانت عاملة 2500. تقدري تجيبي الواط الاعلى اللي هي 2000 او 2200. وده زرار الباور، وكمان في المستويات و... وبس. حلوة جدا يا بنات وصغنونة كده في الحجم، يعني ما بتاخدش حيز خالص في المساحة. دي مستويات السرعة زي ما قلت لكم. ومن ورا برضو فيها فلتر. وده زرار السلك، بتسحبي منه السلك بعد ما بتطلعيه. وده الفلتر اللي من قدام، بتقدري تغسليه برضو، يعني تنفضيه كده وتغسليه. بس تخلي بالك ان ما تحطيش اي جهاز في اي جهاز اي حاجة مبلولة. لازم تتأكدي ان الحاجة نشفت تماما عشان ما يحرقلكيش موتور المكنسة بتاعتك، سواء كيس او سواء اللي هو بدون كيس. لازم تتأكدي كويس جدا ان المكنسة بتاعتك كل اجزائها ناشفة 100% وجافة. ويا رب ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو النهاردة عن المكانس. دي مكنستي ومكنسة اختي، انا قلت كده افيدكم عشان لو اي عروسة بتجهز ومحتارة في نوع المكنسة، او كمان ست بيت يعني وبتجدد في مكنستها. المكنستين روعة. طبعا بنسيونيك ليها ناسها وليها الناس اللي بيحبوها من زمان، والناس اللي مقتنعين بيها ومش عارفين يقتنعوا غير بيها. هي طبعا لا يعلى عليها وكويسة جدا. وفي بقى المكنسة السامسونج الجديدة، وطبعا في كمان زي سامسونج انواع تانية كتير، بس انا بكلمكم عن تجربتي. واحنا بنسيونيك عارفينها وانا جربت سامسونج وعجباني جدا. بنسيونيك عاملة 4100 جنيه، والسامسونج عاملة 2500. اكون قدرت افيدكم ولو بحاجة بسيطة. وفي نهاية الفيديو ياريت لو عجبكم تعملوا لي لايك وسبسكرايب للقناة، والسلام عليكم ورحمة الله.